ازيكم يا جماعة واهلا بيكم في فيديو جديد من ايميتوتك. النهاردة اقول لكم ازاي نقدر نحسن جودة الصور بضغطة واحدة بدون رغي كتير. يلا بينا. اول حاجة بندخل على انهانس، بعد كده بنختار الصور اللي احنا عايزينها. زي ما انتم شايفين انا جايب صورة بايظة خالص يعني. بعد كده بنضغط اوكي او صح. بعد كده زي ما انتم شايفين هيبدأ هو يعدل على الصورة، بيعمل لها معالجة. الموضوع مش بياخد وقت يعني. الصورة بدأت تظهر اهي، زي ما انتم شايفين ملامح الصورة بدأت تظهر. في فرق كبير جدا يعني ما بين الصورة قبل التعديل وبعد التعديل. بس كده. بنعمل لها بقى حفظ، تتحفظ على طول. لو احنا بقى عايزين نعدل على الصورة او نظهر الملامح اكتر، كل اللي احنا بنعمله ان احنا ندخل نعدل على الصورة اللي احنا معدلينها. زي ما انتم شايفين كده المعالجة مش بتاخد وقت خالص. معالجة الصور بتتم عن طريق الذكاء الاصطناعي وملهاش دعوة خالص بمعالج الجهاز. بس كده، هسيب لكم لينك التطبيق في الديسكريبشن تحت. متنسوش تدعمونا بلايك وسبسكرايب وشير، واشوفكم الفيديو الجاي.